اهلا وسهلا، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. نكملوا الفيديو ان شاء الله مع بعضياتنا، ونتمنىكم اخوتي تبارطاجيو لي الفيديو وتعملوا لي لايك، الله يرحم بها الوالدين. عرفتوش علاش بزاف الناس تيتمنوا يشوفوا بحال هاد الفيديوهات اللي في المستوى وكديو الاجر. هنا كنحاول نشرح لكم كيفاش كنعالجوا الوليدات اللي تيكون عندهم مشاكل حساسيه. غير كيدخل هاد الخريف الوليدات كيتزيروا كيتخنقوا. لا لاحظتوا راه ما خدمناش على الظهر كامل، خدمنا فقط الكتيفات والضلوع، يعني القفص الصدري من الخلف وغنخدموا من الامام. وغنديروا مقطرات ازير ان شاء الله. كنخدموا مقطرات الكاليبتوس، فليو، على حسب كل واحد والحاله اللي عنده. كاين اللي عنده الصدير ديالو عامر خصو يتخوى، كاين اللي ناشف، كاين اللي كيتزير. وكما شفتوا المساج الاول راه الموقسه هذيك بالنحاس اللي مساج الفن الوليد انا كنخدم عليه ما محتاج الحمد لله. غير نشرح لكم مني بحال كيتزيروا ليا بالبرد ولا كيدوز عليهم الريح، راه كندير لهم هاد الطريقه هذه. غير دابا الحمد لله ما تسناوش وليداتكم حتى يزير عليهم الحال وتعودوا تقلبوا على مشاكل يعني كيطول العلاج. الا كان غير الوليد شتيه نيوف وناشفين، بدا السعال خفيف، مره بالليل ما تينعش مرتاح، تيدير اصوات بنيفو، تيدير يعني النيف ديالو ملي كيبغي يتنفس كتسمع منه الصوت ولا كتحس به. الريح تيخرج سخون، التنفس تيخرج سخون من الانف. عارفين الوليد راه دايزلو للبرد. ساهله، زيت الزيتون مع الثوم كنقليو شويه على النار ولا كنرقدوه لمده 5 ايام. كيعود عندي زيت الثوم وكندهن به هذا المساج اللي شفتوا دابا. انا عندي زيت منسم بعده اعشاب اللي راحه الجسم. بالنسبه للامهات اللي عندهم وليدات صغار مرض، راه الطريقه كذا ما راح لكم في الوصفه في القناه، وصفات كثيره. زيت الزيتون مع الثومه نشربوا لهم معلقه صغيره والمتبقى ندهنوا. واثناء الاستحمام نعمروا باني ولا سطل ديال الماء ونديروا فيه البصله، عصير البصله، ونخشي الوليد حتى العنق ديالو. عرفتوا واحد العلاج طبيعي وغترحموا لي عليه وغتشكروني عليه، لان فعلا هاد الطريقه ديال عصير البصل مع الماء الاستحمام حتى دوك الوليدات اللي تيديروا الرابوز يعني عندهم الضيقه راه ما تخلوش تكبر مع وليداتكم. هنا كما كتشوفوا معايا الوليد عندي راه استرخى مزيان، خدمت له خفيف. علاش؟ لانه غير فقط للشرح، ما كنقدرش نصور وليد قدامكم. الوليدات ديالي راه خصني نصور لهم باش نتوما يوصل لكم العلاج، توصل لكم الفكره. خصوصا في هذه الوقيته ديال الخريف بزاف الوليدات يجيو عندي مخنوقين، تيكون الامر بسيط ولكن عند الام تيجي مسكينه صعيب. هانتوما هنا لاحظتوا غنعاود ما امكن وكندير الشفط خفيف لان الوليد ما محتاجش وباقي صغير. حتى الوليدات الصغار كندير الشفط خفيف. الكبار البالغين راه كيصبر وتيحس. الا كانت شي حاجه تزير عليه الكاس راه تيقول لي حيدي، كنحيدو. هنايا لاحظتوا خدمت على الضليعات والفوق الكتاف وغنخدم ليه حتى على القفص الصدري. هاد المساج هذا كنعملو كاين الوليد ممنوع يخرج، كيمشي مغطيه ماما كنقول لها يمشي وينعس. انا لاحظتوا راه الوليد غنغطيه لانه ارتاح فقط للشرح، حيت كاين اللي كيجي عندي يكون نغطيه. بطبيعه الحال الكيسان ما نفوتوش 5 دقائق نحيدوهم. المهمات اللي ما عندهمش هاد الكويسات راه ممكن ياخذوا الكؤوس ديال البلاستيك الحجامه الجافه، راكم تستعملوا بحال هذه، ولا راكم تستعملوا زيت الزيتون منسم بالثومه. عرقسوس حتى هو راه مخير. ما تسناوش وليداتكم تيطول عليهم المده في السعال ونبقاو نجريو ويطلع عليكم العلاج ويتكرفس الوليد. لا، غير نحس بالوليد ما مرتاحش في النوم، عنده النيوف ناشفين، مره تيعطس، مره النيوف تيدوزو، نعمل هذه الوصفه ونبقى ندخل ليه اعشاب عطريه مره مع الشاي مع الحليب، مثلا فليو
فليو خوتي راه زوين مع الشاي ولا مع الحليب. هنا غنضيف مقطرات كما شفتوا معايا، هذه كنديروها خوتي رحمه، كنديروها حتى ارتفاع الضغط الوليد الا كان طالعه السخانه بغينا نديروا ليه استعجال، يعني وصفات مستعجله باش نديو المستعجلات نعرفوا السخانه مناش طالعه، كنديروا هاد الكؤوس كنعمروها ماء وكنديروها في الكاهل في النقطه ديال الثقافه، كطيح لينا السخانه وكنديو الطبيب. هنا فين حطيت لكم باش نعرفوا شنو السخانه مناش جات، من لوزتين، من التهاب الحلق، من تعفن الودنين، كاين بزاف السخانه ماشي مرض، هي اشاره اننا خصنا نشوفوا الجسم مالو. هنا هاد المقطرات كاين مقطرات كاليبتوس، مقطر الزعتر، مقطر الشيح، مقطر فليو، بزاف المقطر الخزامه كنديروها كل واحد ولاش. كنديروا كنديروا جوج في القفص الصدري وكنديروا في الخلف الظهر. الصراحه اللي مساج اللي غادي زوين الطريقه باش غنزولوها هي شتوها الطريقه سهله. المهم اخوتي هاد المساج هذا كنهديه لكم باش ان شاء الله تريحوا وليداتكم. علاش لا نتعلم مره بشويه، وراه ساهل اخوتي، ماشي شي حاجه. بحال الكؤوس هادو كيتباعوا مجموعه ولا فرديين، ناخذ الشفاط بشوي كنريح وليداتي، نريح رجيلاتي. راه لا رجعتوا الفيديوهات راني كنشاركهم معكم، اللي هكا بغى يستافد ويتعلم، راه غير ماشي تشريط الحجامه، لا غير مساج خفيف. دخلوا القناه، مرحبا بكم واستافدوا. ما غنطولش عليكم اخوتي، نتمنى لكم التيسير وراحه البال، وما تنسوش اختكم ناعمه من ليلاك، جزاكم الله الف خير. ودخلوا القناه ديالي الثانيه باش نكملوا 1000 مشترك، طلبتكم كذا مره، جزاكم الله الف خير. يلا خليت لكم الراحه.